أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نوراني قاعدة lesson number 16. همزة زبر أ با زبر با أبا دال ألف دو زبر دن أبدا همزة زبر أ حا زبر ح أح دال دو پیش دن أحد همزة زبر أ خا زبر خ أخ ذال زبر ذ أخذ همزة زبر أ ذال زير ذي أذي نون زبر ن أذن همزة زبر أ ميم زبر م أما را زبر را أمر همزة زبر أ نون زبر ن أنا با زبر ب خا زير خي بخي لام زبر ل بخيل با زبر ب را زبر را برا را زبر را بررا تا دو زير تن بررة جيم زبر ج عين زبر ع جع لام زبر ل جعل جيم زبر ج ميم زبر م جمع عين زبر ع جمع حا زبر ح سين زبر س حسا دال زبر د حسد حا زبر ح شين زبر ش حشا را زبر را حشر خا زبر خ شين زير شي خشي يا زبر يا خشية خا زبر خ لام زبر ل خلا قاف زبر ق خلق خا پیش خو لام زير لي خولي قاف زبر ق خلق ذال زبر ذ كاف زبر ك ذك را زبر را ذكر را زبر را فا زبر ف رفع عين زبر ع رفع را زبر را قاف زبر ق رق با زبر ب رقب تا دو زير تن رقبة سين پیش سو را پیش رو سرو را دو پیش رن سرور سين زبر س فا زبر ف سفا را زبر را سفر تا دو زير تن سفرة. Please subscribe my channel Zia Islamic Studio.